النهاردة هنبتدي في موضوع جديد اللي هو عن الاديتيف مانيفاكتشرنج. سبق واتكلمنا عن البروتوتايبنج، اتكلمنا عن الفيزيكال بروتوتايبس، واتكلمنا على الديجيتال بروتوتايبس، وبعد كده اتكلمنا عن الكوردينيت ميجرنج ماشينز، واتكلمنا على الليزر سكانينج، وكل الطرق دي اللي سبق قبل كده ازاي انا بعمل بروتوتايب وازاي انا بقدر اكون بروتوتايب. النهارده المحاضرات دي جزء جديد عن الاديتيف مانيفاكتشرنج وهو how to build a prototype. ان كنت انا جهزت البروتوتايب ده فعليا ان انا اعمل له building عشان يبقى حاجة tangible في ايدي، يبقى a product which I can catch by my hands, which I can study، واقدر اعمل فيه كل حاجة انا عايزها كدراسة. وعشان كده لما هنتكلم على الاديتيف مانيفاكتشرنج لازم نعمل ريفيجن سريع عن طرق المانيفاكتشرنج اللي احنا بنعرفها اللي هي الكونفنشنال methods of manufacturing. واول حاجة هنعملها هي كانترودكشن لموضوع الاديتيف ان انا هتكلم معاكم على الconventional processes for manufacturing. هنشوف دلوقتي المانيفاكتشرنج processes، واول حاجة بنعرفها او سبق درسناها هي ما يطلق عليه subtractive manufacturing. يعني processes كل الدور بتاعها هو ان انا عندي part material بشيل منها، بعمل subtraction من الماتيريال عن طريق التيرنينج، عن طريق الميلينج، الدريلينج، الجرايندينج and so on عشان احصل على الاوبجكت اللي انا عايزها. عندنا كمان الفورماتيف manufacturing processes او السكالبتشر شيبينج، ان انا بستخدم طرق عشان اعمل بيها تصنيع لجزء اللي هي زي الكاستنج والفورشنج. ده مش ماشينينج، ما هوش سبتراكتيف، ولكن هنا انا بشكل جزء. الطرق الثالثة وهي اللي تهمنا الاديتيف مانيفاكتشرنج، او ان انا بعمل عكس السبتراكشن. I'm doing addition، يعني بضيف material. I'm doing building up of material، وده اللي بيطلق عليه الاديتيف مانيفاكتشرنج او البعض بيطلق عليه rapid prototyping علشان سرعة عمل البروتوتايب بطريقة الاديتيف. دلوقتي نعمل سيرفي سريع قوي على طرق مانيفاكتشرنج اللي هي قسم الماشينينج. يعني I shall do a machining process، وهنا الماشينينج process أو المين conventional machining processes اللي هي subtractive processes. يعني عندي جزء زي ما احنا شايفين هنا في الدريلينج وبشيل منه ماتيريال. هنا عندي ادي التويست دريل وادي الورك، I'm subtracting from الورك بيس ماتيريال عشان اطلع شكل جديد اللي هو باين في الصورة دي، وده منظر لتويست دريل. طريقة مهمة قوي في الكونفنشنال ماشينينج بروسيسز اللي هي بيطلق عليها كلمة التيرنينج أو الخراطة. هنا برضو عندي بارت أهي سلندريكال بارت، وأدي التول بتاعي بشيل ماتيريال اللي هو الجزء ده. هنا برضو شايفين في الصورة دي في ماتيريال بتتشال، أدي التول وأدي الماتيريال اللي أنا بشيلها، ده بيفور وده افتر ماشينينج. هنا برضو بنشوف نفس الفكرة، التول، وهنا دي كاربايد تيب عشان الوير. هنا برضو بنشوف نفس الفكرة، وده الرايش اللي بيطلع. ده الدريلينج وشوفنا التيرنينج. دلوقتي بنشوف طريقة الميلينج اللي هي عملية التفريز، ودي عبارة عن عندي تول اهو اللي احنا شايفينه قدامنا، والتول ده ليه شارب ادجز او تيس، ودي الورك بيس اللي انا بعمل سبتراكشن للماتيريال منها. عندنا اكتر من طريقة، عندنا الفيس ميلينج انا بعمل الفيس، عندي السلوت ميلينج I'm doing a slot هنا اهو، وعندي السايد ميلينج وده بيبقى من الجنب، وعندي الكوبي ميلينج دي طريقة حلوة عشان اشتغل مع surfaces which are not
straight أو which are not easy complex shapes. هنا برضو بنشوف موضوع face milling، هنا بنشوف side milling، ودلوقتي هنشوف فيديو. التيبل اللي بيتحط عليها الأوبجكت، وادي الأوبجكت اهي، وهنا فوق في الكتر أو التول المستخدم الميلينج تول. ده بيوريني الحركة، عندي هاندل هنا وفي هاندل تانية كانت موجودة برضو. دي طريقة تانية في الميلينج. ده البورينج. كل ده بيوري عمليات milling operations which are conventional subtractive processes. شفنا قبل كده الدريلينج، شفنا التيرنينج، شفنا الميلينج. دلوقتي طريقة من الطرق المهمة أوي اللي هي الجرايندينج اللي بتستخدم كفينيشنج اوبريشنز. وهنا بنشوف أكتر من صورة لعملية جرايندينج. من الحاجات المهمة برضو في الجرايندينج اللي هي ما يطلق عليه centerless grinding. وهنا ادي الورك بيس اللي هي W، وبنشوف الورك بيس ما هياش كلامت لأي حاجة، ولكن بنشوف هنا في الجرايندينج ويل G، وهنا في another wheel which supports tool which supports الورك بيس. ومن هنا برضو بنشوف another support اللي هو B. بنشوف فيديو صغير كده عن جرايندينج. ناخد بالنا ان اللي هنا دي هي الورك بيس، ما عنديش امكانية اقدر امسكها او اعمل لها كلامبينج من الجناب، وده اللي بيطلق عليه كلمة centerless grinding.